Bonjour les filles. روحي قولي معايا بوتشا. Chut. Bonjour شيرات، وين راكم؟ طلعوا لي في ال live. مرحبا مرحبا. هلا يا هلا. مرحبا بكم الشيرات. طلعونا في ال live. سلام، كي راكي؟ ça va؟ وانتي يا حبيبتي؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا، طلعونا في ال live. سلام، شحال هاد الملايه. مرحبا بكم، طلعوا في ال live. راح نوري لكم ملايات، مش غير ملايه واحدة. مرحبا مرحبا، طلعونا في ال live. معكم مدام بريستيج toujours كالعادة. بالنسبة للي ما يعرفوناش واللي يعرفونا مرحبا بهم، راهم يعرفونا déjà à l'avance. Donc جيتكم اليوم في live spécial ملايا دبي. شيرات، دخلت لكم collection جدد، de nouvelles collections تاع ملايات. En même temps دخلت لكم واحد الموديل كنت مدخلته في رمضان، صارت عليه ضجه كبيرة، بصح بدلوا له le motif. تلاقيت من ال motif الاول وتلاقيت من ال motif الزاوج، جبتهم لكم les deux par rapport للشيرات اللي كانوا يحوسوا عليه في داك ال moment وعجبهم وما تلقاوهش et tout، قعدهم في خاطرهم. وجبت في ال deuxième motif تاعه par rapport للناس اللي شرات par exemple وعجب الموديل لختها وختها بغات تشري، mais ما يشروش زعما la même chose identique، يشرو هكا مختلفين، بالك يتبادلوا فيما بيناتهم، يتلابسوا et tout. ما كاينش promotion؟ كاين promotion، كاين promotion mais ماشي على هادو الملايات، كاين promotion على الجلاليب. راح نديرها لكم ان شاء الله غدوه، ولا ندير لكم un live على الجلاليب اللي راهم promotion. واصلا ما بقاناش زعما حاجة كبيرة، غادي نتوما بروحكم غادي تشوفوا بلي ما باقيناش حاجة كبيرة. مرحبا، اطلعونا في ال live. مرحبا مرحبا، partagez لاختكم ال live، partagez لي، طاقوا لي خواتاتكم صحاباتكم باش ال live يطلع عند بزاف الشيرات، بالك كاين اللي ما طلع لهاش ولا، بصح بال partage يخرج عندها. Lingerie en promotion؟ ما نخدمش على لينجري اختي. Prix اللي لبستها، les prix c'est au privé البنات. انا هنايا نجي نوري لكم les modèles وانتم اللي تعجبكم ديروا عليها une capture d'écran وبعثوا les admins في la page، في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج، هما راح يجاوبوكم على les prix ويعطوكم ثاني معلومات. Par exemple اللي تكون hors ولاية وما على بالهاش كيفاش نتعاملوا مع ال hors ولاية، يفهموكم على كل شيء، ولا اللي تبغي تجي ثاني نعتو لها. ولا en tous les cas راني حاطه les détails فوقا في ال titre تاع le live، راني حاطه le numéro de téléphone وراني حاطه l'adresse تاع ال magasin تاعنا. تحب لي، شكرا top، merci. Bon البنات، راح نبدا، c'est bon، نوري les modèles. نعاود نكررها، اللي عجبها كاش موديل ولا دير عليه une capture، parce que غادي نفوت des modèles بزاف. وفي النعيت كي تنعتو لنا par exemple تقولها اللي كانت لابسها الاولى ولا الزوجة ولا، حنا ما نعقلوش. و par exemple تنحتيها لها ثاني les détails، تقولها فيها volant في les manches ولا et cetera et cetera، ثاني ما نحكموش، parce que les modèles presque يتشابهوا. شتو الملايه زعما ال motif برك يتبدل، وعندنا بزاف les modèles تخافوا ما نعرفوش على واش راكم تهضروا. Donc ماذا بكم faites des captures d'écran على الموديل اللي يعجبكم وبعثوا في الصفحة. Même par rapport اللي تكون جاية عندنا للحانوت يعجبها un modèle، دير عليه une capture d'écran باش كي تجي عندنا هكا للحانوت ولا توري لها directement la photo، تعطيها شراها باغية. ومرحبا بكم كاع خواتاتي. مهم beaucoup de partage باش نوري لكم، parce que vraiment vraiment ça vaut le coup تبارطاجو وتستاهل. زعما هاد ال live يستاهل parce que فيه des modèles vraiment شابين تقابلي بيه وما يحشمكش. وراكم تعرفوا la qualité تاع مدام بريستيج، bien sûr نجيب لكم غير le premier choix. بسم الله، نبدو بهذا الموديل. شوفوا les détails الشيرات، شوفوا هنا جاي فيه volant. وهنا جاي كاع ب les strass doré. شوفوا البنات من التحت، شوفوا les détails، ديروا capture شيرات. هذاك ال volant ماشي بال tissu هذا، جاي لا بال tissu هذا اللي جا كي الفوله. هذا premier modèle الشيرات. اي حاجة غادي نوريها دروك فيها كاع les tailles. كي نقول كاع les tailles c'est-à-dire شعري اليوم مع خاتمي je sais pas مالهم. المهم البنات قلت لكم مدام بريستيج تي بريستيج صح. Bisous ma chérie، merci beaucoup. Donc خواتاتي اي article دروك ولا موديل غادي تشوفوني لابسته فيه كاع les tailles، sauf que دروك dommage comme par hasard في دبي ما راهمش يوفوا الكتان ثاني، راهم يديروا كيما المغرب، ما راهمش يخدموا العباءات الكبار بزاف. كانوا بكري يخدموا 60 taille 60 taille 60 في الملايه هي 3 XL كيما حنا نقولوا بالسروال، ولا نقولوا taille 50 في les robes normales تاع الترك، parce que les tailles يختلفوا. الملايه تبدا من 54 52 54، هذوما les tailles S M هما جايين يبدو كيما هاك. Donc كانوا يوصلوها حتى ل taille 60 62، c'est-à-dire 3 XL 4 XL. Mais دروك راهم من 58 ما يخدموش، je sais pas pourquoi. La série راها تجي كيما هكا، راهي تكمل في 58 تتحبس comme par hasard. حنا رانا نلقو كيما حنا نقولوا كاع les modèles رانا نلقو les séries يكملوا في 58، c'est-à-dire تلبس XL 2 XL هكا par rapport للشيرات les grandes tailles بزاف تاع وافيات الله يبارك. تحوس على la taille تاعها. انا كي نقول كاين toutes les tailles، c'est-à-dire XS S M L XL 2 XL، d'accord، حتى 2 XL. Mais 3 XL 4 XL ما راهمش كاينين. المشكل ماشي تاعي انا، ماذا بيا نلبسكم كاع خواتاتي. كاين des fois يقولوا لي جيبي لنا les tailles كبار، جيبي، انا ماذا بيا نجيب لكم كاع les tailles، انا نلقى نجيب، mais الله غالب هذا هو اللي رانا نلقوه الحاضر. Donc راني نجيب اللي راه موجود. عاد راكم عارفين ما كانش الشحن، رانا نغبنوا باش نوفروا لكم هاد السلعة. يبارك عليك زين يا عمري، ربي يخليك. اي لا نور، merci beaucoup. Les commentaires راهم يروحوا الشيرات، راهم يطلعوا بالخف دائما. طب ربي يخليك ma chérie. هاقروتاي راهم يعاقبونا يا عمري، شحال مربيه في هدرتك، يسلمك ربي يخليك، تستاهلوا. Donc البنات قلت لكم هادو les modèles رانا لاقيينهم يكملوا في 58، c'est-à-dire 2 XL هكا par rapport اللي تكون وافيه الله يبارك. ما genre نحدك نعطيك un modèle chauve-souris، parce que chauve-souris يجي وافي اصلا. La taille كاع الصغيرة S في ال chauve-souris تلبسني، جايين كيما حنا نقولوا standard تاع بصح. Chauve-souris رانا رايحين لواحد les modèles دوك نوريهم لكم. هادي par rapport للوافيات. راه كاين ثاني، فكرتكم زعما ماشي ما كاش كاع les tailles زعما ما جبت، لا جبت chauve-souris parce que على بالي بلي تلبس grande taille، parce que نبغي نردي كاع خواتاتي. Bon البنات هاد le modèle c'est bon، normalement راكو شفتوه. ايا ديروا لنا عليه capture، واللي بغات ال prix ترسل لنا في الميسنجر تاع الصفحة. راح نبدل لكم le modèle باش ما نطولش عليكم. اليوم درت لكم live على البكري باش نلقاكم قاعدات تشربوا في قهوة. راح نبدل لكم vite fait الموديل ونعاود نجيكم موديل واحد اخر. J'arrive tout de suite، partagez لاختكم ما نطولش عليكم. صح. ماشي قلبي هذا الفالنتينو كاين فيه deuxième pièce. عبدتيني يا جي عمرك ما بصح علاش شفتي لي شخص اليوم؟ انا مازال نقول لي اخباركم. لا تجيبي من. معليش. ايه كاش قفلت هكا بلاتي. شحال ديال الوقت déjà؟ ولا ديال الوقت. C'est transparent. الله أكبر. انا ما كاع ندخل. 5 5 فلوس. Deuxième modèle الشيرات. Désolée، راني دايرة un fond noir. هذا خاطي، هذا زعما غير le fond اللي راني لبساته. J'aurais aimé يكون ما راهش يبان باش تبان كلير، ما نبغيش les imperfections. Deuxième modèle تاع الملايه. Désolée الشيرات، شركت كي جيت lancer live، شركت، راني من الصباح نكح. شوفوا لي البنات هاد ال modèle، c'est une robe ملايه، d'accord؟ هادي روب ملايه، ما راهاش غير ملايه، تقدري تلبسيها روب ملايه. C'est-à-dire كي نقول روب ملايه، ça veut pas dire تخرجي بها برا، ça veut زعما تخرجي بها برا على اساس robe، d'accord؟ هادي تاع كي تروحي تحمدي، elle joue le rôle تاع روب ملايه، c'est-à-dire تقدري تقعدي قاعدة بها parce que هي بروحها c'est une robe. عندكم جاية comme une robe، عندها style تاع robe، c'est-à-dire تقدري ما تقلعيهاش. واللي تكون عندها مناسبه، الله الله، ثاني تخرج بها، تبغي تقلعها تقلعها، وتبغي تخرج بها برا هذا. المهم هادي c'est une robe ملايه. شحال نديرونجيني؟ Désolée شي دقيقه. Merci beaucoup. لا شربك من ما ان شاء الله. ايتم شوفوا الشيرات les détails، شوفوا شوفوا هنا كاع les strass، هنا فيها حزامها منها. صبروا، شوفوا البنات. جاية plissée من تحت، وشوفوا même عند العتبة وجاي فيها هاد les strass. Normalement راهم يبانو كي راني من بعد. ملايا هي اللي يغطوا بها السرير. كل واحد والهضره تاعه، كل واحد و l'accent تاعه، كل واحد و les mots اللي il utilise. كاين هضره حنا عندنا في وهران ماشي كيما تاع في الشرق par exemple ولا في الصحراء. كل واحد حنا، المهم المفهوم وصل. المهم انت فهمتيها، هذيك هي فايده. C'est coton. كلشي يجي من بكري قالب غالب عمري ما شاء الله. Merci beaucoup ma chérie، الله يحفظك. Merci في sympa شابه بزاف. ميرسي شيرات، capture شابه ما شاء الله، شكرا. Quelles sont les couleurs disponibles s'il te plaît؟ هذه فيها في ال beige، beige nude، un beige. دوك نلبسها لكم، نفوت شوية تاع les modèles ونعاود نرجع لكم ونقول لكم. هذه خط ال grise، déjà اصلا vous allez la reconnaître، je sais pas. الله يعطيك الصحه، شكرا. Donc الشيرات، وين هاد التشيره؟ يعني لابسه ديما الشيرات. انا يعجبوني كي نكون دايرة ال live وعيط لها نقولها كيما راها قلعيها تاعي. المهم الشيره الثاني هذه فيها les tailles S، M، L، XL، 2 XL. انا كي نقول هادو. Ça veut dire كيما حنا نقولوا 54 تاعها تلبس SM، 56 تاعها تلبس ML، d'accord؟ علاه نقعدو نقول في كاع هادو les tailles؟ كان كيما انا ما توحشتش قوار تاع متغالي، سبحان الله. شوفي، ما عنديش بزاف ملي تفكرتك، الله يكثر خيرك ويخلف عليك، merci beaucoup. والله جاوني في خاطري وما نعرفش من même pas يشروهم، تفكرتك، راكي شابه. الله يبارك فيك ma chérie. سلام ايمان من تبسه، مرحبا بك اختي، مرحبا بالناس تبسه. donc البنات، هذا ال deuxième modèle تاع الملايه، راني وريت لكم les détails. فيها la couleur beige، دوك نلحقوا لها، دوك نلبسوها. entre-temps غادي نروح ثاني نبدل لكم. اللي عجبتها كاش حاجة دير capture d'écran، sinon الا ما درتيش capture دروك تقدري ديريها من بعد، غادي نخلي le live enregistré. انا les lives اللي ما خليهمش enregistrés هذوك اللي نكون غير مجمعة نهدر ندردش، كي يكونوا كاينين des sujets ملاح نخلي ثاني le live enregistré باش par exemple ننفعوا الناس ولا نهضروا هضره intéressante. mais des fois كاين وحدين يدخلوا هكا سلبيين لل live، تسمى نسوبريمي في la fin. هادي كي يكون live غير تاع قصره، mais كي يكون live تاع خدمة j'ai préféré ما نقراش هذوك les commentaires باش ما نقعدوش نشوشوا في ال live ونجاوبوا فيهم ونخسروا في الوقت ونضيعوا في وقتنا وفي مزاجنا. هكا c'est beaucoup mieux، نولي نبلوكي directement. تبدلتي منال، j'espère en mieux. Le prix s'il te plaît؟ Eh ben les prix c'est au privé حبيبتي. علاه ما تقوليش السعر؟ لاسباب خاصه، الا بغيتي تحترمي الخصوصية تاعنا من فضلك. محل وين في وهران؟ العقد لطفي en face Palais d'Or حبيبتي، مرحبا. وال numéro راه affiché، مزايره وقيلا، numéro راه affiché في ال publication فوقا، وراه تاني في la page تاعنا، صفحتنا على الفيسبوك مدام بريستيج وصفحتنا على التيك توك مدام بريستيج 1، parce que داولي، ماشي داولي، كانوا حالين باسمي un compte ويحطوا في les vidéos تاعي. après je vais signaler هذاك le compte، غير مازال ما لهيتلاش، parce que ما دومونداوني la permission ni rien du tout باش يحلوا un compte باسمي. تسمى le compte تاعنا officiel c'est مدام بريستيج 1 sur تيك توك، اللي بغات تتبعنا مرحبا بها. sinon خواتاتي، نروح نبدل لكم le modèle ونعاود نولي لكم ثاني موديل احلى، ان شاء الله يعجبكم. j'arrive tout de suite وبارطاجونا. هذه شعراتها. six. ما تجيش. قلت لك حليهم كاع كبير. حليتهم. عطيني باش صاحبي غير حزام. حسن فيها هذا. كيف فوق؟ خربشيش حزام. كيفاش نكون عليها؟ غشيرات، سمحونا، هادي la taille شوية هنا في الصدر جاتني شوية صغيره، mais sûrement تلبس قل مني. وكاين les tailles، mais هادي هي la taille الكبيرة malheureusement، للاسف. قلت لكم والله العظيم زعما هاد le point vraiment ديرونجيني انا قبل ما يديرونجيكم نتوما، كيما شعري راه مديرونجيني. المهم الشيرات، قلت لكم باللي vraiment dommage parce que c'est des modèles بزاف magnifiques. j'aurais aimé كون جبت، كون كان كاين كاع les tailles. انا الا كاين 6 XL نجيبها، زعما ما عنديش problème، زعما. J'ai pas un problème باش نشري كاع la série، ولو فيها 10 حبات نشريها، pourvu que تكون كاينه la disponibilité les clientes. Vraiment dommage، la série يجي فيها ربع حبات، تسمى غابنينا. شوفوا البنات les détails، شوفوا هذا ال motif يتعاود كاع، ولا جديدة اللي داروها زعما في زعما la nouvelle tendance تاع les ملايا، داروا لها اليد هنايا. شوفوا genre دخلي يدك وحدها وهذا يقعد وحده. C'est vrai، حنا نقولوا manche cloche، كي تشوفيها de loin تقولي c'est une manche cloche. شوفوا بصح هي هنايا محكومه، دخلي يدك هنا. كاين اللي يجي فيها هنا هادوك les tic tac، وكاين اللي ما فيهاش كيما هادي، ما فيهاش هادي خياطة. واللي تديرونجا ولا تبغي تحلها زعما sans souci. سامحونا الشيرات على الغالب. شوفوا البنات les détails لتحت، شوفوا قداه évasé، شوفوا قداه مستوره، شوفوا vraiment مستورة و elle donne des formes، مستورة en même temps تعطيك des formes par rapport لوحده تكون رقيقه تراسيها genre هنايا بالحزام تدخل وهنايا تجي évasée. شوفوا ال motif، البنات ديروا des captures على les modèles اللي عجبوكم، même la couleur vraiment une couleur très très classe. انا j'aime bien الملايه كي تتبدل، كي ما تكونش standard toujours noir noir noir. حنا toujours نقول ملايه كي دي ملايه دي noir. انا je suis contre، نبغي هاد العفسات الجدد، نبغي هادو اللقطات الجدد اللي يخرجوا، parce que هادي c'est genre ça prouve que راكي لابسه حاجة tendance. Mais sinon je critique pas le noir، مانيش نعلق على le noir، راني نقول بلي انا زعما je suis contre باش يكونوا الملايات غير en noir، parce que تبغي تبدلي كنت لبسي غير noir غير noir غير noir، d'ailleurs ما تبينيش بلي راكي مبدله. Trop joli، merci. سمحولنا على هنايا l'espace، لا غالب ما عييت كي ندير ما كاش. هادي تلبس شوية قل مني sûrement، parce que هادي هي la taille الكبيرة اللي فيها. هنا من تحت عريضة، هنا غادي يكون نحل لكم الحزام عريضة، تلبس اكثر مني بزاف. Mais في la poitrine انا عندي forte poitrine، c'est-à-dire راها جايتني شوية مزيره. شيرات vous avez aimé les modèles؟ عجبوكم les modèles تاع اليوم؟ اعطونا رايكم. ما شاء الله يسلمك حبيبتي، ça fait plaisir. شحال السعر تاعها البنات؟ ديروا لي capture وروحوا لي للميسنجر تاع الصفحة ورسلوا les modèles هادو les captures، رسلوهم les admins وهما راح يعطوكم les prix. عاوديها انتي جاية لك عاوز بلا شي هذا شابين غزاله. يسلمك عمري ما شاء الله يسلمك، merci beaucoup ربي يخليكم. شيرات عطوني رايكم في les ملايه يادرا، عجبوكم les modèles؟ انا نفرح كي نكون جبت لكم صوالح vraiment هكا à la hauteur، parce que انا je suis هكا je suis trop branchée، نبغي نلبس حاجة جديدة، نفرح كي يكون هكا حانوت يجيب صوالح لقطات كيما نبغيتو، نلقى عنده style تاعي، donc عليها نحسها فيكم، نقعد toujours نشيرشي لكم على حاجة la plus classe باش نحطها لكم. و bien sûr انا ما نبغيش toujours نقعد ندير لكم في les lives الخاويين، نبغي كي نجيكم في live نجيكم بحاجة intéressante باش تاني ما نتقاش على خواتاتي. À part الا راكم فيدات وتقولوا لي رواحي غير هضري معانا، ما نقولش لا. قداه la taille الكبيرة 2 XL. حلي الحزام واه هاكي، شوفوا قداه عريضة، شوف. سامية تقريبا. شوفوا، راه باقي l'espace، باقي الخير. عليها قلت لكم تلبس اكثر مني غير هنا في la poitrine. انا je suis forte، هذا ما كان، c'est-à-dire كون وحده تكون بالك forte عليا وما عندهاش genre بزاف le volume هنا en haut، تلبسها normal parce que عندكم la largeur جاية وافيه. شحال دارت حبيبتي؟ جات كبالي. سلمك حبيبتي، les prix c'est au privé. روحي لنا للميسنجر تاع الصفحه، بعثي لهم capture على الموديل اللي عجبك وراح يعطوك les prix. juste là كاين taille 38، واه disponible. انا نبغي ال noir، بصح هادي تحفه. كاين كيما هكا في ال noir. كي توحشتك وكي نبغيك، ربي يخليك يا عمري، ربي يخليك حبيبتي، توحشك الخير ان شاء الله. وين هما الالوان اللي فيها؟ دوك نلبسهم لكم. الله يبارك، الله يبارك فيكم، ميرسي، الله يبارك، شكرا، يبارك فيكم. البنات نروح نبدل لكم. مازال ما تلهي في دارك، كي انت تلهى في روحك ما تلهيش فيا انا في صفحتي، وين لها في داري؟ vas-y vas-y غتباني. donc البنات راح نبدل لكم vite fait le modèle ونعاود نولي. Partagez لختكم les partages، entre-temps ما نجي قلشوني les partages s'il vous plaît. J'arrive، ما نطولش على خواتاتي. انا جيبي هذه، لبستها، جيبي جيبي، معليش جيبي. لا لا، جيبي خلاص. Maman. عايشة جبتها. ها؟ نشوف. رانج روفر يا هلا. De retour شيرات، re شوفوا البنات، هاد تاني ملايه جد رائعه. La couleur تاعها vraiment déjà غير la couleur وحدها classe. شوفوا البنات، هذه تاع tissu جوهره. شوفوا البنات، tissu ها جوهره. شوفوا من تحت ثاني حزامها منها ليها. شوفوا الشيرات، هادو les détails كيما راهم هنا كيما راهم في ظهرها. معاها شال، كاع فيهم les châles تاعهم. شوفوا الشيرات، كاع فيهم les châles وكاع فيهم الحزازيم. اللي ما فيهاش حزامها داخل مخيط، attention كذا حاطه، اللي ما فيهاش حزامها مخيط لداخل كيما هادي، فيها حزامها يندار من الفوق، d'accord. وكاع فيهم les châles تاعهم. شو انا ما بغيتش نقعد ندير في les châles parce que ال châle غير طرف تاع كتان simple، وفي la fin دايرين فيه motif. Par exemple كيما هادي تلقوا motif هذا، c'est-à-dire حاجة زعما basique، زعما كاع الخمارات تاع الملايات يتشابهوا وكل وحده تشبه لل motif تاع ملايتها. هادي هي، ويدي لنا وقت نقعد نبلاسي فيه، نقعد تسمى نبيعوهم لكم معاهم direct. ومصح في الملايه تعجبكم. هادي la couleur خرجت عليك، شكرا. هادي شيرات disponible en noir، هاد الملايه راها كاينه في ال noir. J'adore. Merci. C'est bon البنات؟ الله يحفظكم ان شاء الله. Bonne continuation dans ta vie. Merci beaucoup اجمعين ان شاء الله يا ربي. Ça va عمري؟ ام فاطمة كي راكي الحبيبه؟ الله يبارك، ربي يبارك فيك. نقولوا ما شاء الله عليك ولا على الجلابه ليد. من وين؟ من وهران العقيد en face Palais d'Or. راني حطيت لكم l'adresse في ال titre تاع le live. المهم الشيرات ديروا les captures اللي عجبها الموديل، capture d'écran الشيرات، استحفظوا الشيرات كي ديروا capture جملة ما تقعدوش نغمز هكا ولا نغمض عين ولا كي نضحك ولا ديري capture. C'est bon, les détails normalement راكو شفتوهم راهم باينين. شوف alors خواتاتي باش ما نطولش بزاف بزاف في ال live، قولي لنا شحال السعر. راني نقول لكم باللي السعر في ال privé خواتاتي. ديري capture على الموديل ورسليه les admins في la page، يعطوك le prix ويعطوك le prix تاع اي article، pas obligé. هذا عندنا بزاف les articles في الصفحة تاعنا، اللي ماهمش abonnés معانا وطلع لهم دروك ال live ديروا abonner في الصفحة تاعنا مدام بريستيج تاع فيسبوك، وتبغوا ثاني تابونوا عندنا في la page تيك توك ديروا مدام بريستيج 1 وتابعونا ثاني دعموا اختكم. هذه هي. وفي ال privé vous allez avoir كاع les réponses على اي حاجة، les détails، la livraison، comment ça se passe بالنسبة لي hors ولاية ولا وين المحل ولا شحال prix ولا شحال تلبس ولا هادو les questions و les informations vous les aurez في الميسنجر. ارسلي غير message في الميسنجر وراهم كاينين les admins يجاوبوكم، وفي الحين ثاني ما يطولوش عليكم. صحاب باغي نسقسيك علاه كيجو ويلقوك في الحانوت تتكسلي بزاف على الناس تواضعي والله خير لك. المهم انا ما نقعدش في الحانوت اختي، زعما هادي de un و de deux. الناس اللي جاو تلاقوني في الحانوت هما يشهدوا على هاد الحاجة، انت باينة ما جيتيش ولا حكاو لك وسمعتي من جهة واحدة اخرى. Sinon انا vraiment نبغي كاع الناس ونعنق ونسلم وما نعرفهمش ونرحب بيهم وندخلهم ونضحك معاهم، وكاين كاع اللي نتصور معاهم تقولي بان des souvenirs. ما عنديش راه نتكبر كاع اختي، كي غلطه. بالك انت عندك un problème d'infériorité، تحسي بالك جيتي ولقيتيني في الحانوت وانقرصتي ولا je sais pas quoi، يا هادي حاجتك. ميلايا double face disponible عمري بزاف في خاطري نجي الحانوت. انا ميلايا double face دوك نوري لكم les modèles اللي راهم disponibles خواتاتي. الا لقيتي الموديل اللي راه عاجبك كابتوريه ومرحبا بك في الحانوت ولا مرحبا بك في الميسنجر. شيرات راهم يسينالو لي في ال live كان deux cas راه غير هو يعني شوفي اي هو التهويده ماشي normal، ماشي تاع الناس راها تخرج وتدخل كاع، راه هاو direct. Donc بداو يسينالو فيا، الله يهدينا. المهم البنات بارطاجوا لاختكم s'il vous plaît، دعمونا ب les partages ودعمونا ب les tags، طاغوا لي خواتاتكم و les amis تاعكم ولا الشيرات اللي تعرفوهم باش يجوا يتفرجوا معكم en même temps باش تدعمونا وال live ما يقعدش يطيح parce que عدو ال signal هو les partages et les cœurs. C'est bon. Donc نروح نبدل خواتاتي ونعاود نولي ما نطولش عليكم، و j'espère ثاني les modèles الجايين يعجبوكم كيما هادو. J'arrive. هادي مبيوعه هاد الثانية يا كاين زوج هادي انا كاين واحد الحالة شحال عطاك ليك غاية شي تاريك لبسك ندي لي لا ندي واه راح ندي هذا يحضر. زعما كيف 5. زعما كيف 5. كل الغيرين. لازم بالك شوية. خبيت روح أنا خديجة، أنا بريستينا حاجة جديدة. شيرات خديجة marron chocolat. اجمل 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 الشيرات، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا الشيرات، راكم تشوفوا. سما هاد التعمار راه face et dos. هادي وافيه الشيرات. شوفوا هذيك 58 وهادي 58. شوفوا هاد 58 هنا راها normale، والاخرى جاتني هكا écartée، les côtés هادو écartés. Ça prouve بلي ما عندهمش une taille précise، كل وحده في زهرك. واو ما شاء الله، هاد الموديل شباب بزاف، يسلمك. شيرات ال live راه يهود راه يهود راه يهود. انا يهود ال live نكوبي parce que علاه ما نجمش نقعد ندير في ال live ومعايا غير شوية تاع الناس يتشاركوا. ال live راه يهود تاع signal. Les cœurs خواتاتي، les cœurs les cœurs les cœurs، حاربوهم غير ب les cœurs، les cœurs و les partages s'il vous plaît. وبشحال هادي les prix c'est au privé خواتاتي. ديروا capture على الموديل، ديروا capture على الموديل اللي عجبكم البنات ورسلوه في الميسنجر تاع الصفحة. البنات راكم تشوفوا بلي كل ملاءة ولا عباءه اسيدي كما قالت لك شيره قبيلة، كل عباءه راه عندها حزامها على حسب la couleur تاع الكتان، وثاني le foulard جاي غير كيفها. شحال الطول تاعك؟ الطول تاعي 1.63 متر. شيرات راها عندنا qualité زعما supérieure، ما كانش تلقوا عندنا ملاءة تاع vraiment تحسبي راكي في دبي تشري فيها، parce que made in دبي نجيبوهم حنا كاع كابا ونخيروا la qualité الشابة، parce que même تما وعندهم حاجة رخيصة وعندهم حاجة moyenne وعندهم حاجة شابه et cetera et cetera، كيما كاع البلدان وكيما كاع الناس. Mais انا toujours نخير لكم حاجة اللي تكون top وما تندميش عليها. Mais aussi باغي نوصيكم على واحد le petit détail شيرات، كي نقول لكم حاجة de qualité ça veut pas dire que ما تفسدش، parce que كاين وحدين genre تسريك هايتو تقول لك زعما هذه ما صراتليش، زعما ما صراتليش ليا انا personnellement، mais صرات للناس واحد اخرين dans le domaine. Par exemple تجمع عليها، par exemple تقلعها في كرسي هكا ولا تنساها تجمع عليها، كي طير لها هاد les perles تقول لك بلي طارو لي، c'est normal. حنا صبعك تبلعي عليه باب يطير، ماشي مسحه راه مور راه لاصق. Donc استحفي ثاني مليح كي تدو حاجة استحفظوا عليها. كيما انا عندي هادو les bracelets ياكلوا لي كاع القش، نقعد غير éviter parce que genre فيهم هكا كي السني ينتفوا كاع القش، يديروا هذيك اللقطة تاع الخيط يخرج، alors que هذيك اللقطة vraiment اكره حاجة عندي في الحياة. ثم لازم استحفظ البنات، لازم vraiment كي تشرو حاجة غالية استحفظوا عليها. اي حاجة تبغي تستحفظ باش تقعد لك جديدة، même ما تغسلوش في la machine à laver صوالح de valeur، غسليها ديها عند dégraissage يغسلها لك ويجي يعطيها لك محده، علقيها directe وتلبسيها وانيقه. واستحفظي ثاني ما تاكلوش بها المراقي والحيات والزيوتات. واش نوع القماش؟ لا سوا صاي ما تجوبيهمش كاع على وجهي وكراعي وعيني وكاع، ça y est c'est bon ماشي وقتهم. سلام. كاين توصيل اسبانيا، كاين توصيل partout dans le monde حبيبتي. حوايجك يهبلوا، شكرا. بلوكي عليا هادي ماما الخالي خادمه روحها وخادمه، j'ai pas compris انا de les sujets، ما نجاوبكش كاع، خادمه روحي، واه روحي خدمي روحك الا عندك. بلوكي عليا ساهي، هادو الناس ما خصنيش même pas. معنا الخالي، c'est bon، bloque بلوكيها. كيف تليفوني؟ هيا سرحيها عليا. الله يبارك، sublime. هذا راه غير تما، ربي يوفقك، يبارك لك في رزقك، امين يا رب العالمين. merci beaucoup حبيبتي. الناس المقمنه اللي تعرف تهدر، ما تهدرش ولا هدرت تهدر مليح. تبدلتي عليها بال make-up، exactement، بالك راني maquillée و maquillée légèrement تاني. اختي نحي الحزام نشوفها، كلشي نحي لها الحزام سما. اسماري اسماري بلوكي. سلام اختي، ديري la livraison لندن؟ ندير حبيبتي، oui. سلام يا زينه، سلام ورحمة الله. الصوت ناقص. البنات المهم le modèle راه فيه deux couleurs، كاع يطلعوا لك في ال live. نقصي غير ال volume parce que ندير به les AirPods. المهم الشيرات، هذا الموديل نقولوا في الموضوع تاع le live اللي هو نوري لكم les modèles تاع الملايات. هذا الموديل الشيرات راه فيه من 2 XL وهو les tailles par rapport للي راها تحوس تعرف les tailles disponibles، OK. و les couleurs كاين في ال marron chocolat هذه اللي راني لابسها، وكاينه في une autre couleur ثاني vraiment luxe top ما شاء الله، un rose poudre، un rose poudre ولا un rose poudre légèrement foncé، OK. داك شوية هكا ونوصل ليها ونلبسها لخواتاتي ونوريها لكم. البنات اللي راهم يحوسوا يشروا ولا عجبتهم شي حاجة، ديروا capture على le modèle ورسلوا لنا في الصفحة، في ال Messenger تاع الصفحة تاعنا مدام بريستيج. Vous allez avoir des réponses من عند les admins. المهم البنات نبدل ونجي عندكم، ما نطولش على خواتاتي، j'arrive. الحزامات كي درت لنا déjà. لا بص كانوا في فوق الكرسي، فوق الكرسي شفتي ولا لا؟ حبيبي الموديل هو جديد، سمحتي في الموديل. قفله قفله ماكش قافله، مانيش الاخرين ال bouton كي راح حتى شوية. جو نعطيها الطريق تاعنا. واش ديري ليا؟ كاين هاد la noire trop كملي بيها. البنات البنات وال bleu. شوفوا البنات فخامة اللون ومشيرات بالضو اللي راه دار فيا راه يبان bleu roi، وماهوش vraiment bleu roi كاع à ce point، جاي شوية un bleu gris foncé، جاي bleu marine، d'accord. بالضو هنا راني نشوف بلي راه خارج bleu roi، alors que la couleur تاعه réelle ماشي كيما راكم تشوفوا فيها هكا. Je sais pas كيفاش ندير باش نبين لكم la couleur نيشان، ندير لكم la largeur. شوفوا شوفوا شحال عراض وافيين. شوفوا toujours هذيك هذيك الخياطه، كيما قلت لكم بلي يجي هنايا مشدود، genre c'est des manches cloche، mais هنا دخلي يدك وحدها باش ما يقعدش هكا يروح لك على يدك à droite، à gauche، في العرض تاعها، ça dépend كاع. طلع يدك يطلع كاع يوصل حتى لهنا. عليها داروا هاد اللقطة تاع بلعوا هنايا غير على حساب le poignet تاع اليد. الله يبارك فيك الحبيبه. سليمة ال bleu، ما شاء الله، يسلمك حبيبتي، merci beaucoup. شوفوا خواتاتي les détails تاع الملايه. شعري حسيتها مشات، c'est pas normal. في المراية يبان لي normal وهنا يبان لي مشعطط. شوفوا البنات les détails هنا chargé كاع حتى لتحت، وفيها هذا le motif، شوفوا داير كاع على اليد. شوفوا en même temps لتحت. شوف هذه راني حاطت لكم la vidéo تاعها، mais tellement que عندنا بزاف les modèles ما نقدرش نتصور بهم كاع، خفت نضيع شوية الوقت et tout، وانتوما نبغي نحط لكم direct حاجة غير نجيبها نبغي نحطها لكم تشوفوها، parce que راه كاين plusieurs arrivages، غادي يجيني arrivage تاع الترك et cetera et cetera، donc ماذا بيا نبدا نسلك في السلعة باش ما نلقاش من بعد كاين عندي بزاف نخلع، ما نعرف مين نبدا مين نكمل. راه غاي شعرك ولا نشوف واحد les antennes طالعين منها استرا. مين قلعتي تفارك كي شابه هاي صح. انتيا قلتي قولي شحال les prix au privé الحبيبه، ديري capture على le modèle ورسلي les admins في الميسنجر تاع الصفحه، راح يجاوبكم. و pour l'information في التيك توك j'ai beaucoup de messages ما رانيش نجاوب، سما اللي بغات ترسل message ترسله في الميسنجر تاع الصفحة خير، ولا تعيطنا par téléphone. بسم الله ما شاء الله يسلمك. بقداش اختي les prix au privé الحبيبه؟ اكشب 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 ما شاء الله، الله يسلمك حبيبتي، راكي شابه عمري، ربي يخليك. البنات partagez لنا ال live، partagez le live، عندكم بلي طاح هود، مازال كاين les modèles بزاف. عباكو الا هود لي le live وشفت بلي déjà من 2000 فايت راه هاود ل 900، donc c'est vraiment pas normal. الا قعد غير هود يهود يهود غادي نحبس ال live، وغدوه ان شاء الله ولا من غدوه نعاود لكم un autre live. ما نجمش نقعد نتعب ونفهميتو باش نكونوا حنا غير شوية، ماذا بيا نكونوا بزاف باش كاع تشوفوا في درب. البنات c'est bon، هاد الملايه راكو درتو ليها une capture، اللي عجبتهم جملوا في les captures. المهم راح نبدل لكم، الو راح نبدل لكم le modèle، نلبس لكم موديل واحد اخر شباب بزاف تاني غادي يعجبكم sûr. راح يعجبكم je suis sûre. شوالا انا ماش عجبني le live، تسمى كيما راني نقلش فيكم وكيما راني نجيب لكم في la tendance، باغي نلبسكم غاية ونردي فيكم bien sûr وبالسيف عليا بلا مزيتي. donc aidez-nous غير contre هادو les signals parce que vraiment بزاف بزاف عليهم بزاف. Partagez le live، ديروا les j'aime بزاف، les cœurs و les j'aime comme réaction، ما ديروليش ايموجي ما ديروليش ايموجي في ال commentaire، ديروا لي les cœurs parce que ال emoji في ال commentaire يزيد يتقله لي. Donc ديروا لي les cœurs و les j'aime في هذيك les photos تحت، و partagez لختكم و taguez لي خواتاتكم واللي تعرفوهم bien sûr. اعداء النجاح ما بغاوش كاع يقيلونا، رحنا فوتنا الصيف وعشنا حياتنا وجي عاودنا ولينا لقيناهم مازالوا غير قارعونا مفيدين قاعدين. Alors البنات نروح نبدل خواتاتي، نجيكم بواحد الموديل هلاله وهلاله، غادي نجيو تشوفوه. Donc partagez لي le temps اللي نعاود نولي، j'arrive tout de suite. بصح. غير حزازي ما تحسيش n'importe comment، non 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 non. غادي نحسنها. Attends. لا لا، خليني وحدي، انت ديريها غير القفله. لا لا. كيس بالعين بالعين نبقاو شوية على جوج. تعيش. Je sais pas. هو تستاهل. نهود لكم باش تشوفوا bien les détails. خصني نهود الكتاب. هذه فخامة. شوفوا الشيرات. خمار وين راه ولا واحد؟ لا لا، خمار معاه اختي، غير انا مانيش ندير فيهم. تلفون بالخوف باش parce que علاه غادي يكون نقعد ندير فيهم، déjà يزلج الخمار، نقعد نتسقط فيه ونقعد يضيع لي الوقت. المهم قلت لكم chaque foulard يشبه الملايه، حتى هي يجي standard. الا الملايه noire يجي foulard noir ويجي فيه un petit motif على حساب ال motif اللي في الملاءه، ولا الا كانت الملايه d'une autre couleur يسويفيها la couleur تاع العباءه. J'ai partagé، merci beaucoup. Malheureusement راه غير هود، زعما نتوما الله يحسن عونكم و merci beaucoup à vous. تقدروش تقعدوا غير تبارطاجو، mais راه غير هود vraiment، هم غير signalو ça y est، الهاو اللي قعدوا لي كي الدقائق الاولى كانوا مازال ما على بالهمش بلي درت live، كي تحلبوا بلي درت live هاجو. فيها les couleurs؟ Non، ما فيهاش. شوفوا الشيرات ال plissé وال motif اللي في العتبة، ايبان ايبان. تحسني. الملايات شابين، بصح ال problème انا ما نبغيش ملايات، نبغي جلاليب ما غاديش تجي بوجدد. كاع جلاليب جدد، كاع سلعتنا جديدة حبيبه، كلشي les collections جديدة وكلشي tendance وكلشي، sauf تبقى une question de choix et de goût. J'ai partagé، merci beaucoup الحبيبة. كاين غير الموديل هذا نجمه الصباح، كاين plusieurs modèles، راني دايرة live مقبله نوري في les modèles، مازال كاين ثاني d'autres modèles. ولا مسقسوا فيه على le prix، eh ben le prix قلت لكم c'est في ال privé في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. Voilà، هادو اعداء النجاح، الله يبارك واش تلبسي يجي عليك. هادو اعداء النجاح ارميهم عليك واش يجي عليك ما شاء الله. انا رميتهم اختي، انا والله ربي يخليك، merci beaucoup pour le commentaire، mais انا والله ما نجبد حتى واحد وما ماذا بيا ما نلهى حتى واحد. حنا كي نديرو live غير لينا، شو ولاو كي يقعدو يسينيالو دروك à quoi ça sert تقعدو تسينيالو في ال live. كل واحد يخدم والله يسهل عليه والله يرزقه. من حيث لا يحتسب، ورزق على ربي. كي عليني انا غادي ما نخدمش. la classe بنت سما شايل القلب غالب. شكرا الحبيبه. Bon خواتاتي، شفتوا les détails، غادي نعاونو لكم la cam. كاين موسوسه يبان لي بلي ما شفتوهمش نيشان، عم يبانو نيشان ولا غير انا نتخيل؟ غير انا نتخيل بلي ما بانوش ولا بانو؟ بانو ما من تحت. زيدي قدمي. بعدي مش قدمي. سامر كي قلت والله. Donc خواتاتي، ديروا capture على الموديل اللي عجبكم. اللي ما لحقوش داروك باش دير capture، غادي ال live نخليه enregistré. Donc ديروا une capture d'écran على اي موديل عجبكم ورسلوا لنا في الميسنجر تاع الصفحه، راح نجاوبوكم. ما شاء الله، ربي يخليك، روعه، شكرا. Donc شوفوا البنات، راح نبدل لكم ونجيكم ثاني موديل واحد اخر و différent. J'espère ثاني يعجبكم كيما عجبكم هادو les modèles الاولى. Partagez الناس تاعي، عاونا ب les partages وب les j'aime وب les cœurs contre هادو les signals. شحال طولك بلا talon؟ فيا 1 متر 63. تحبلي ما شاء الله، يسلمك ربي يخليك، merci beaucoup. البنات ربي يخليكم للدعم، الله يعطيكم ان شاء الله ما تمنوا وعلى حساب قلوبكم الطيبه. راح نبدل لكم باش ما نطولش، انا ماذا بيا je fais vite fait باش ال live يجي قصير le maximum. شيرات ويا راه غيهود ويا غادي نشد راسي. Partage شيرات، partage عندكم كي راه يهود عندكم 790 777 راه يهود direct شيتي، الله يهدينا. المهم البنات راح نبدل ونعاود نجيكم. Partagez ونا entre-temps، merci beaucoup d'avance. ما تجينيش لا هذه بس خفاف معاها ولا عطيني هذيك الشوف اللي فيها. لا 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 مش ما كانش هذيك الشوف اللي بلاش اللي فيها شوخكو، فيها شوخكو. هانتي Bleu, marron. Bon, ça va, ok. Elle est trop chouette pour تحسي روحك سموها. شو البنات، جيتكم بهذا الموديل chauve-souris. عندي مشكلة اليوم، عندي مشكلة كبيرة. شوفوا الشيرات، جيتكم بهذا الموديل chauve-souris. شوفوا البنات، شوفوا les détails. ثاني les manches داروا لهم كاع كيما هذه تتحل وتبلع، كاع داروا لهم هاد العفسة parce que اي حاجة كانت بكري شوية. Les manches تاعها هكا كلوش محلوله، شغل كون طلع يدك تسعري كاع منو. كاين اللي محجبة، كاين اللي انا وحده من الناس نديرونجا نكون لابسه جلابه ولا حاجة تطلع لي سلانه، déjà tu te sens pas à l'aise فيها dedans، ما تحسش روحك à l'aise. شوفوا البنات les détails، دايرين لها هاد le tissu différent على le tissu هذا، بصح toujours ils ont fait ressortir la couleur هادي، genre un rappel على هاد la couleur في هاد ال tissu. شوفوا هنايا كاين هذا، كاين ثاني في الظهر في le dos. شوفوا comme une broche هكا ولا كشبوبه. هادي ملايه وغاب كاين فوت des robes ملايه كيما هادي، c'est pas une robe ملايه، هادي ملايه chauve-souris، راها باينه. شوف زيد لكم شويه. شوفوا البنات، شوفوا هادي ماهيش chauve-souris هذيك اللي من تحت وروح كاع على non، هادي جاية style papillon. شوفوا les manches، les manches تاعها تاني فيهم شبوبات. نشوف معاكم. ايا ساعي لحقنا المسكين، les commentaires ما مشي طلعوا. تحلو vendredi، نحلو مور الصلاة تاع الجمعه. oui الموديل باهي ما شاء الله، هي يسلمك الحبيبه، الله يبارك ما شاء الله عليك. ثاني طلعت لك الله يبارك، ميرسي عمري، ربي يخليك. طلع شوية. شوفوا البنات راح ندور تشوفوا les détails في ظهرها. شوفوا فيها ثاني شبوبه في ظهرها، عجبتني لقطة تاع الشبوبات في les manches، نبغي حاجة تبوجي هكا. فكرتيني في رمضان. شيء رمضان، رمضان انا نهبل، ما كانش رمضان live مورا خوه ما نعزش. خليك. سلام مدام سابلي ما شاء الله، يسلمك الحبيبه، merci beaucoup. نبان قرعه منه ولا شي؟ يسقسي في روحي en plein public. انا عندي baby hair هنايا، حنا كاع خاويين، حنا اغديت. او يا اليوم ماكمش تجاوبوا في privé؟ non حبيبتي نجاوبوا في privé. تحسب راكي دايرة مخده تاع اللحم اختي، وبالك ان شاء الله. ما شاء الله كاع شابين، يسلمك الحبيبة. jamais لا كومونتيتي الوحدة بصح، jamais لا كومونتيت الوحدة بصح توا شنقول ربي يبارك يا عمري. merci beaucoup ma chérie. تشبهي الدكتورة خلود ماما زعما. المهم الشيرات، wow you look amazing and very sweet, I love you so, I love you, you're beautiful, I love your beautiful face and your nice. ايوا تعبتوني déjà باش قريتها، بدلت مجهود. ها فوت سالي نلقى عطي روحك طريحه. وعلى ما نعطيش روحي طريحه اختي؟ على ربي كرمني وعطاني قيمة وخلقني في هذه الحياة باش ما نعطيش روحي قيمة. j'ai pas compris. ولا تبغوا اللي مش عاطيني روحهم قيمة ولا فهمونا. انا انتو اللي كنبغي روحي نعطي روحي قيمة، هادي normalement c'est la logique. بارطاجيت لك ميرسي ماماتي حياتي، شكرا. المهم الشيرات انا غير نقعد نقرا في les commentaires ياكلني قلبي وندخل في ال politique وندخل في الهضرة وندخل وانا ما نبغيش هاد الصوالح، surtout كي نكون في live تاع نوري لكم في السلعة. كي نكون مزيده هكا ما عندي والو ندير لكم live normal ندردش مع خواتاتي، mais كي نكون دايرة live هكا نوري في السلعة ولا تلقوني évitez في les commentaires. Mais bon. Vous êtes femme de classe. Merci beaucoup Hassan نيسو. بارك في صحتك، امين اجمعين. الصراحة اللي تلبسيها تجيك شابه، نخاف كون نلبسها من عمري ان شاء الله تجيك خير مني. من التربية والاناقه والجمال تبارك الله عليك، راكي كتلبسهم. ربي يخليك ma chérie. يا غيارين حشمو ما شاء الله في القمه، ربي يخليك سنيوره. المهم البنات نروح نبدل لكم هاد le modèle الشيرات، راه فيه les couleurs. المهم هذا هاد العباية هادي ولا العباءة ولا الملاءه ولا الملايه ولا كيما نتوما تسموها، هادي تجي تاع tous les jours، OK؟ باش نكونوا متفاهمين، parce que ما فيهاش la charge، ما فيهاش les strass، ما فيهاش les perles، ما فيهاش les pierres، ما فيهاش. تقدري utiliser ها تاع tous les jours، surtout كي جايين les couleurs تاعها، c'est des couleurs genre طافيين هكا، ماشي chaudes mais discrètes، فهمتوا؟ فيها des couleurs discrètes، تقدري تلبسيها pendant ta journée، تكوني رايحة par exemple عندك حاجه، ولا كيما انا، ما نكذبش عليكم، انايا زعما الصراحة كاع هكا كي نجيب صوالح سلعه ليا et tout للحانوت plutôt، كي je flashe sur des articles ندي، ما نكذبش عليكم، ندي ونلبسهم. زعما كيما par exemple ندي ملايه نلبسها، ماشي نلبسها. déjà d'ailleurs شفتوني في les lives شحال من خطره نكون لابسه ملايه، هذوك الملاءات كي يكون عندي un coup de cœur نديها وما نديرش حساب تاع لا هذه ما تلبش برا. انا تعجبني normal نلبسها، ولا بغات ما تلبش برا نلبسها، parce que دي ملايه ما عرفتش شكون ماشي مستورة et tout. donc ça dépend، بالك يكون فيها غير des perles هكا dorées ولا des pierres dorées، الناس تقول زعما هذه ماشي تاع برا. انا تعجبني نلبس، تلاقوني برا لابستها غير ضربونا. كيما هذه، انا واحدة من الناس تكوني هكا par exemple عندك خرجه غير هكا خفيفة et tout، normal tu peux la porter. تديها باطل ولا نشريها؟ لا، عنديها باطل، c'est normal، بصح نخلصها، نشريها parce que غادي نخلصها. انايا كي نكون شريتها بال gros déjà elle est payée، مقلوعه من جيبي، بصح ما نفيتش مع روحي الصراحه. حابة كيما نتاع جوابتك. عفسه تاع الدرعين توالم المتحجبات، توالم ثاني les femmes enceintes، البنات اللي تكون enceinte، مرا هكا تكون بالحمل وبتبدا كرشها تخرج وما تلقاش par exemple صوالح على حسابها، ولا ما تبغيش تلبس حاجه، ça dépend، تلقى على حسابها mais ما تبغيش le ventre تاعها يكون formé كيما هكا، tu passes inaperçue هكا، ما كان ما شاف، ما كان ما نعرف ما كان. المهم هنايا راها بوليطه وصاي، ما تكونيش مفصله. عندك حانوت تبيعي فيه؟ bien sûr اختي، دخل la page تاعنا تلقي كاع les détails، تلقي l'adresse، تلقي ال numéro تاعنا، تبغي تجي نحتولك. وحانوتنا متواجد في وهران، العقيد لطفي، en face Palais d'Or. مرحبا بك الحبيبه، راني حاطه les détails وراني حاطه le numéro téléphone الفوقه في ال titre تاع le live. مرحبا. normalement ما نسينا والو، c'est-à-dire رانا نسهلو فيها عليكم. شابه بلا les faux cils، ها بالنية. المهم البنات، دروك نروح نبدل لكم le modèle اللي ما لحقتش ولا جات غير متالي. le live غادي يكون enregistré، غادي تحضروا على كلشي، تعاودوا تسمعوا كلشي، تعاودوا تفرجوا كلشي. donc اللي ماشي مابونيتنا تابونينا، c'est tout. المهم خواتاتي، غادي نروح نبدل ونعاود نولي لكم. ال live راه غير يطيح، بارطاجونا. entre-temps ما نروح نبدل، نتوما partagez. OK شيرات، à tout de suite. نعملها وجدت لك هذه. الله. كاين هذا، كاين هذا brun، كاين هذا. لا. شعورات اللي حبيتي. صورني، شو صورني تقوليها؟ قاعد غير في ال chauve-souris الشيرات، قلت بالك كاش وحده راه انا خاصها chauve-souris ولا نحطهم في رحبه. شوفوا البنات شعال شباب. هذا ماشي chauve-souris chauve-souris، mais هذا هذاك الموديل اللي قلت لكم يجي بابيون. شوف و chargé face et dos. دوك نبدا نوريلكم ولتحت simple. شوفوا وهنايا هادي c'est une fourrure، هادو les boules تاع fourrure مع هاد le motif. Normalement فيها تاني هاد ال motif في ظهرها. شوفوا الشيرات شحال شابو. هادي تجي المتحجبات اللي ما تبغيش genre هادو l'avantage تاعهم c'est quoi؟ ماهمش chauve-souris ماهم normal. L'avantage تاعهم c'est quoi؟ C'est de ne pas tracer la taille، باش ما تتفصلش la taille نيشان. اللي par exemple عندها les formes، راجلها ما يخليهاش تلبس ملايه اللي تنحزم بالحزام par exemple، تاني genre ça dépend، تجيها عريضة تقعد تلعب فيها، elle se sent pas à l'aise. تسمى هادو ما يفصلوكش en même temps واقفة، d'accord. وتجي تجي كيما حنا نقولوا كي تلبسيها تحسي روحك à l'aise شوية par rapport تكوني محزمه ولا. Chacun son goût، chacun son goût، chacun son goût. المهم تحسي روحك à l'aise فيها parce que là genre تدوري فيها à l'aise، انت راك تلعبي الداخل mais بلا ما تكون عريضة بزاف من برا. Bloquer عليا، bloquer عليا، bloquer عليا قبل ما نقول الكلام. خلوني عاقلة s'il vous plaît، انا بروحي عاقلة غير برك نتحول des fois ماشي بالعاني. المهم شيرات ندور نوري لكم les détails تاع الظهر. شوفوا في ظهرها vraiment waouh. C'est pas mon style زعما mais vraiment waouh. Genre ماهوش الحاجة اللي كي نروح نشري نحوس عليها، بصح كي لبستها genre عجبتني. Ça dépend كاع تلقوني لابستها، ça dépend دي وحده لروحي. انا j'adore الملايات وكاع نبغي الملايات هكا تاع نخرج vite fait نقضي شغل ولا، ما نبغيش toujours نكون متأنقه جين منا منا منا. ملايه هكا تاع vite fait تروحي تقضي صالحتك. اختي منين تجيبوا الملاء يا هذا سؤال كيبان لكم زعما ما نفهمش. هاد الملاء دبي يا حبيبه، هادو ملاء دبي. حنا شوفوا حنايا الشيرات، حنا في الحانوت عندنا كي نحطوا لكم un modèle par exemple، نحط لكم ملايه، عرفوا بلي هذيك الملايه جاية من دبي من المصدر تاعها. نحط لكم par exemple une robe soirée هكا باينة بلي تحت تاع الترك، باينة بلي انا نجيبهم من الترك. كي نحط لكم جلابه ولا قفطان باينة بلي راني جايبته من المغرب. Donc اي حاجة تجي من المصدر تاعها، d'accord. Parce que نخدم غير premier choix، انا ما نخدمش ال local، وما نخدمش حاجة اللي مانيش نعلق على اللي يخدموا ال local، non ربي يعاونك الخدام، mais انا للتوضيح برك ما نخدمش ال local في حانوتي. هذا ما كان. كي تدي حاجه vraiment de qualité، وكل واحد وجهده وكل واحد ومقدوره، parce que les prix تاع la qualité و les prix تاع تاني local c'est des prix différents. اللي تلبسيها احلى من اللي قبلها. الشيء ان شاء الله شير بارطاجونا live. لا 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 لا. المهم خواتاتي نروح نزيد نبدل لكم بموديل واحد اخر قبل ما غادي يوصلوه لنا لل zéro، راني نشوف فيها كلي حرنو. المهم نروح نبدل لخواتاتي ونعاود نولي بموديل واحد اخر. Entre-temps بارطاجوا لي، c'est bon ça، غير نروح نبدل بارطاجوا لي بلا ما نقول لكم. J'arrive الشيرات ما نطولش عليكم. عطيني هاد البلوت خوات. الحاجة. راكي ديريها كبيره، مش ما نقولش ولا. ما كاينش انا besoin نحوس. واش ديري اي واش ديري بحال اللي باش نديرك. نحوس على واحد. عطيني حزامك، حزامها ماشي هذاك تاع الصح. لا لا لا. لا، احسن من هذا. لا لا لا. كي شوفي. لا لا، هذاك تاع الصح، هذاك هو تاعها. عطيني. غيجي فوقيها في الصباح. شيرات، je suis là. عطيني هذوك تاع جميلة مسلمة. هذا. شي هذه الاخرى جاي فيهم هذيك في البيج. بنات، شوفوا ليا هذا الروعه. ديري في معاهم ولا شنو فيها في الدار. يهبلوا. شكرا. راكم تبانوا في المراية. اصلا راني لابسه زعما تحت الملايه، زعما كاع غادي نبان لابسه زعما، t'inquiète. ولا راكم تزوموا حتى لتما sniper نسحقك. رانا في زوج لابسين شيرات، غير ما تنخلعوش كاع. الا بنا نبانو لابسين pull و collant وبيجامات تحفه. شكرا. شوفوا الشيرات، هذه كاينه في ال beige، beige nude. شوفوا الشيرات كي يجوا évasés عجبو، و les manches تاعهم cloche. انتي ماشي انتي صاحبتك؟ non، ماشي انتي صاحبتي، انا لابسه، ما غير ما تخممش. راها مستورة، تبغوا كاع نجيبها كاع نوريها لكم en personne كيما راها. هادي جاتك ما شاء الله. شكرا، ربي يخليك. Top بزاف. شكرا الحبيبه. حطي السومه، ادخلي مع دام ال privé، ارسلي لنا une capture على le modèle اللي عجبك ونعطوك les prix تاع اي حاجه، ماشي غير هادي، نعطوك les prix تاع كلشي، تاع كاع les articles اللي تعجبك. ديري ليها capture وبعثي لنا في الميسنجر نجاوبو خطنا. مامي جيبوا لي يسرا. هادو كاع ب les foulards تاعهم شيرات، وبالحزامه لون ملكي، ذوقك روعه. هادي نلبسها من موسي، عمري بعدش عليك ولا لبست عليك شاط، لبسي ما خير منها. هادي ما فيهاش في les manches، شو ما فيهاش هذيك هنايا. عجبتيني، ذكيه. جبنا جلالي فاتن في رمضان، bien sûr bien sûr. ما توصلونيش في رمضان، انا كاع ما توصلونيش على جلالي. موديل يردك مرا ونص. لا خواتاتي، كاع نصا ونص، وانتم اللي تخرجوا شابين على les modèles، ماشي les modèles اللي يخرجوا عليكم، نتوما تشبوهم. Donc البنات راح نبدل le modèle. المهم اللي عجبتها كاش حاجة شافتها دير عليها une capture d'écran. جملوا في les captures للمرة الثالثه. من حبيبتي جيت معاك، جيت مع ال politique. ضحكتني وحده تسمي روحها كيفك وكي دير live دي les manières تاوعك حتى يديها تطلعهم كيفك، بقيت غير نشوف فيها. Ça fait plaisir والله، غادي نديرهم حذاري تقليد. المهم البنات اللي عجبتكم. Ah là, j'ai un problème avec mes cheveux اليوم. انا في les nerfs نخرب بزاف في شعري، ما تحراني مقابله مرايه، يعني غير هاك هاك هاك. Le parfum que كاع يعجبو، le problème كاع يعجبو، le problème شي ما صعيب باش ديري un choix. لا بصح كل وحده على حساب زعما la taille تاعها، تخير على حساب les couleurs اللي ما عندهاش في dressing تاعها، فهمتوا؟ تما le choix ثاني يجي زعما على حساب شخصيتك وعلى حساب شنو تحتاجي وعلى حساب ثاني الذوق تاع les couleurs اللي تبغيهم. Par exemple ما تبغيش ال bleu، تقدري تدي في une autre couleur. سهله، اللي ما قدرتش دير un choix نعاونها، واللي ما قدرتش دير un choix entre deux تديهم في زوج. منال ما كاينش متهليه فينا taille صغار 36 و 30. Ah bon؟ لا si، وراني متهليه فيكم حبيبتي، نتوما اللي راني متهليه فيكم اكثر. كنت تبعي début تاع le live، شنو كنت نقول؟ شكون كراكي تبعي كنت تبعتي live من الاولى تعرفي بلي قلت لهم راني جايبه les tailles صغار دايوغ في هاد الملايات. مهم انتيا النسخة الاصلية. هادي مستبقيه شابه بمكان وهرن عجبتك تابع المسألة la couleur هادي غالب جيت بعيدة كون شريت عليك حبيبتي. عندنا التوصيل حتى باب الدار. وين خدمتي حوايجك من فضلك؟ في الدار وحدي. المهم البنات نروح نبدل لكم ونعاود نولي ثاني نجيكم بموديل واحد اخر. بارطاجوا لنا le live بلا ما نوصيكم تاعي. نروح بالخوف نبدل ونجيكم موديل واحد اخر. J'arrive tout de suite. Non نروح تحت. علاش معذبتني هكا؟ ما فهمتش. انا اللي بالحاجات الاخرى. حرام عليك. تصدق وتتبعينا. يسرا قول شي وراها ما بانتش كاع. ما كندير live انا جبت راه بلا عليها. تترقبين كيما هذيك العرافه وغير عرفتي تجي زوج نخدم بيه عرافه. البنات موديل انستي في الاخر، موديل انستي في الاخر. شوف الشيرات نحول لكم شوية. شوف شوفوا les détails. المهم اجمل ورينا في ال noir. شوفوا الشيرات انا نبدل les couleurs، ما نلبس لكمش كاع noir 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 ولا bleu bleu bleu. كنت تشوفوا فيا بلي ملي بديت درت noir vert bleu marron، راني نخلط في les couleurs هكا باش عينكم تعرف اش راها تشوف، parce que كون نقعد غير في ال noir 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 غادي ما تولوش تفرزوا ما بين les détails، يولوا يبانوا لكم كاع كيف كيف. حاولوا شي ما شاء الله. يسلمك الحبيبة. شوفوا البنات les détails، شوفوا نهود معكم تحت. شوفوا ورينا noir، خصني noir، disponible en noir. يسرا، يسرا، جبتي لي la noire تاعها، باغي يشوفوها en noir. شيرات الشتا راها طيح كما يقولوا في الجهة، راها طيح. روعة روعة روعة، ذوقك راقي جدا، شكرا. وين خدمتي حواجبك؟ قصدي ولا قالتيهم وحدي في الدار حبيبتي؟ خدمتهم بال feutre، رسمت هكا كي الشعرات كي ال microblading وصاي. هذا كما قالت لك بنت اختي ال feutre. المهم وين ما نجي نقول ال feutre خاصني نخمم غاية كيش يقولوه، parce que tellement حفظتها feutre feutre feutre، نقعدو نضحكو ب feutre، صاي رفدتها في راسي. كش من نهار نجي نهضر نقول لهم feutre. واه لا نلبسها لهم البنات. bon شوفوا لي الباج، غادي نعاود نوخر، غادي نجبد شوية بعيد باش تبان لكم de A à Z. نزيد ندير لكم تشوفوها في ظهرها كي جايه. اللي عجبها le modèle دير عليه une capture، وهذا le modèle راح عندنا فيه الالوان، d'accord. غادي نلبس لكم les autres couleurs وتشوفوهم كاع ملبوسين. دروك غادي ندير لكم ال noir اللي طلبت على ال noir، دوك نوري لك ال noir كي تجي portée، وديروا les captures على واش عجبكم. تبعوا معايا شوفوا les détails. نهود شوية شوفوا les détails البنات. شوفوا في ظهرها، و chargée بهاد le motif. تحب شابه، ربي يخليك. alors خواتاتي راح نبدل لكم، نلبس لكم في ال noir ونعاود نولي باش تشوفوها en noir كي جاية، باش نفوت الموديل واحد اخر. ما نبغيش نلبس موديل غير هو في les couleurs كاع وحده مورا وحده، نبغي espacer هم، d'accord. sinon هاد la couleur elle est trop trop classe et douce par rapport للعروسه. ما تبغيش تدي في ال blanc parce que genre blanc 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 c'est trop trop salissant بزاف، يتوسخ يشد فيه الوسخ. كاين اللي تقولك باش نستغلها شوية هاد la couleur في ال blanc cassé، elle est magnifique. وثاني ماشي بعيدة على ال blanc هي، pourvu que تكون حاجة كلير زعما للفعل، حاجة كلير هكا فتخوصو. donc تجي aussi على عرايسات اللي trop classe، وفيها الحزام تاعها وفيها le foulard تاعها. البنات راح نبدل لكم بالخف، راح نبدل لكم بالخف الموديل ونعاود نولي. partagez لي، j'arrive. Let's go. السلطة العجيبة، السلطة العجيبة. شابة. غادي نشرب كلشي تاع الدجاج على خاطر غادي نحبس الريح، donc ان شاء الله نكملهم بالاخر parce que vraiment بسم الله. لازمكم هذيك الاخراني راح نبدا بها ال live غدوه، هذيك ال noir اللي بغاتها en noir، هادي en noir حبيبتي، noir ton sur ton. يا بردي مش بيك يا بردك. من الشابة يا عمري، شكرا. او سليمة شحال شابة جاتك روعة، يسلمك. زعما غير هادي جاتني روعة ولا كاع؟ هيا هضرني، غير هادي روعة ولا كاع؟ صح. كيسموها fond de teint تاعك حمبو؟ ايه صح، اسمها fond de teint تاعي اسمها اودا بيوتي. حبيبتي ديري التوصيل، عندي توصيل partout dans le monde وفي 58 ولايه، 58 ولايه، حتى الباب الدار شيرات. وعندنا محل، parce que كاين des fois وحدين يشوفوني دايرة live ولا يحسبوني نخدم في الدار. كنت نخدم في الدار، ولا يعاون كاع الخدامة تاع الدار، ان شاء الله ويوفقهم، mais دروك راني juste ندير لكم les lives في الدار، parce que كي نكون في الحانوت ن déranger les clientes، نقولها حرزي تباني، même هي ça dépend تباني tout، باش ما ن déranger ش les clientes. وثاني ما قدش نديرها في الليل parce que انا نبلع à minuit، من مور minuit نعيا، وكنت تعرفوا نتوما ترقدوا et cetera et cetera. j'ai préféré نديرها في الدار ونكون plus à l'aise. المهم نتوما من واش نقول لكم، قارعوا، صبروا، رجوا منا نقعد لاهية معكم و je vous mets à l'aise، نقعد نوري لكم في les modèles بالراحه. شوفوا الشيرات، اجمل موديل تاع عباءه، اجمل موديل شيرات. انا طبعا من وين راني في genre هكا، كاع الناس شايفين ملايات في صغرهم، اللي صغار، ملي كنا صغار، صح سيدي، قبل كاع لا نبدا هاد الخدمة مازال ما شفتش ملايه هكا انيقه، genre جاية هي وحدها فيها de la classe. لا بغات تكوني مشعطه، تكوني مش عارفه، هي وحدها تعطيك de la classe. دوك من بعد شوفوا الشيرات في لبستها، جايه elle est trop classe، هي مدبره راسها. شوفوا، نبغي نوري لكم les détails كاع من تحت. شوفوا البنات، هذا ال tissu كيما هذا وتحت la soie. شوفوا البنات في ظهرها، تحكي كيما الشيراز، شيراز عنابيه وانا وهرانيه. جيبي لي التقارب، لهجتنا كاع خاطي. شنو ما نبغيش ذكر الاسامي، ربي يسهل على كل واحد. علاش تبغوا vous critiquez؟ ça dépend هي عايشه خير منك، ça dépend، واحد ما يتدخلش في الصوالح تاع الاخرين. لا تتدخل فيما لا يعنيك حتى لا تسمع عمل يرضيك. تعقلوا ليه هادي الشيرات كي كنا نقرو في المدرسه، زعما يوصونا. اشعل السومه. alors pour les prix شيرات في ال privé، ما راهش يبان الظهر، راهم يبانو غير والشعر. يا اختي الا انت ت viser غير ديك البلاصة تما انت عقلك في ديك البلاصه، تما المشكلة راها فيك. كاين ظهر، كاين شعر، كاين يدين، كاين talon، كاين بزاف صوالح. شفتي غير دوك الصوالح تما انت مشكله. نجرو على خوتنا ماشي problème. S'il vous plaît شيرات ما تسموليش les pages s'il vous plaît. Vous confondez شيرات، راكم بالك متخلطين. معليش، حنا مدام بريستيج متواجدين في العقيد لطفي في ال rond-point تاع Palais d'Or، عند ال rond-point بالذات تشوفوا حانوت تاعنا سموه مدام بريستيج. وعندنا مدام بريستيج غير واحد اللي جاي في العقيد pour le moment. بلا ما فرج ربي نحل لكم مدام بريستيجات كاع، نوريك microbe partout تشوفوني. الا فرج ربي وعلى هلا تستاهلوا. رحاب على مراكي ايه انت غير تاع البارح رحاب، لا عندك problème معايا، تبغي تتبعيني وتعايريني، تبغي هكا تشوفيني نضرك وتبغي هكا تبردي على قلبك. معليش، انا كاع خواتات. لا والله ما فيا ma chérie، والله ما كان يبان شي خاطر جاية. ما شنو ندير؟ عطيني حل، عطيني غير حل. انا الحل تاعي pour le moment، روحي تصوري في بلاصة تاعي. انت راكي شتي position اللي ندور بها، عاوني اختك. على بالك الله يبارك، انا تحب لي عمري وردة وزاد خرجت عليك لبسه. ربي يخليك نوزه، ربي يعطيك الصحة بوبي، يسلمك الحبيبة. أناقة في الرد. بوبي الله يبارك، يبارك فيكم شيرات. bon البنات الله يبارك، يبارك فيكم. شوفوا خواتاتي، راني وريت لكم quelques modèles صح، ماشي هادو هما كاع les modèles اللي عندنا متواجدين. راه عندنا بزاف بزاف، ما نقولكمش بزاف بزاف بزاف، mais راه عندنا زعما une quantité importante. وراه كاين ثاني الالوان كيما هادي par exemple، وريت لكم في البيج، وريت لكم في ال noir، فيها في البودر وفيها في ال gris وفيها في ال bleu صح. هادو les couleurs ما نقدرش نلبسهم لكم دروك parce que déjà انا عييت، talon عياني قلعتها بالك تشوف فيها هوت. En plus le live تاني هو تاني قلع talon باينة، قلعوه لابس عليه le live شيرات. هو كان 2K,3 ولا je sais pas، هو direct من ال signal. ربي يهدينا ان شاء الله، ربي يهدينا اجمعين، ما ندعيش الهداية غير الناس، ربي يهدينا اجمعين. والله ما نلقري commentaire تاعي diamant noir. Oui ma chérie، عاودي كتبيه. صوالحك شابين، ديرش على الغيارين. مول المغرب نرجع عندك، راني قريبه لوهران. مرحبا بك اسي الحبيبة، والله ما ندير على حتى واحد. انا كش نهار شفتوني دخلت عند وحده، bon بالك ما تشوفونيش parce que soi-disant كاع اللي تبغي تدخل ما تدخلش بال compte تاعها صح، c'est logique. Mais j'ai aucun problème avec personne. ربي يعاونك. الا نتيا انا نجيك عدوتك، انا ما تجينيش عدوتي. الا انت pour toi انا je suis ton ennemie، انا ما j'ai aucune ennemie. انا انسانه مسالمه مثالي، ما نشريش العداوة وما نشريش القباحه وما نشري à part كي يتسلطوا عليا. هنا شيرات لا غالب، ما تلومونيش ما تلومونيش. الله يبعد علينا البلا ان شاء الله كاع يا ربي اجمعين. علاه ما ديريش في التيك توك؟ Alors كي ندير في التيك توك اختي لازمني نكون دايرة aussi في الفيسبوك، وانا la communauté تاعي c'est-à-dire الناس اللي متوالفه معاهم ومن نهضر معاهم دائما هما تاع فيسبوك. تسمى تاع تيك توك يجوني جدد، ça dépend ما يعرفونيش انا شكون، ça dépend ما يعرفونيش شراني نهدر، واش من بلاد، شراني نبيع، شراني تسمى باش نقعد ن présenter في روحي، نقعد لهي منا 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 منا، نقعد لهي غير في les réponses، alors que normalement نلها في اللبسه والتبديل ونوريكم les détails. تسمى le live يكون ناقص من ناحية المحتوى. هذه هي، نقعد déconcentrée، نقعد نشوف هنا ونشوف هنا d'accord. كون جا معايا انسان يقرا لي les commentaires par exemple وانا نجاوب ولا يجاوب في بلاصتي هكا par exemple، راه معايا كيما يصاها معايا ما يجبر يجاوب، يجاوب في بلاصتي، نقص عليا انني نبدل وهما راهم يجاوبوا. Mais انا je travaille toute seule. زعما لعبتيها ما سمعتينيش؟ ها deux هي c'est vrai هاد الموديلات شابين بصح اقسم بالله انت اللي زايدة فيهم النص قادرة ثلاثة اخرى جاش كيما ان شاء الله عليك اللي تجي انت اللي تجي على القش ماشي قش اللي جاية. يا ربي يخليك. لا والله انا je vous vois toutes belles، انا pour moi كاع vous êtes belles كاع ما شاء الله، كل وحده وسرها وكل وحده واناقتها وكل وحده. انا جاية tellement je suis هكا نبغي الناس ونبغي الناس شابه، نشوفكم شابات، ولا وحده تكون مشعطه نشوفها شابه، نقعد نشوف في les détails تاعها دوك الشابين، نوخر على جهة هذيك تشعطيت ولا فهمتوا. انا je vous vois toutes belles وكاع على مرا شابه، كل وحده شاف فيها السر، كل وحده ربي شعطاها. كاين اللي كي تهدر تعجب، كاين اللي كي تضحك تعجب. وانا pour moi مازال ما جاتش هكا. عندي وحده وشرات عليا حاجة وقاستها وبيني وبين روحي قلت يا ما جاتهاش شابه، jamais. Toujours اللي تجي تقيس حاجة نشوفها فيها شابه، genre au point des fois نولي ندح فيهم نقولها جاتك magnifique et tout. انا جاية زعما ما نبغيش نمد رايي دائما، parce que تاني des fois كنت تقعدي تمدي في رايك دائما يحسبوك تخربطي فيها باش تديها ولا فهمتي علاش. Préfère نقعد ساكته، des fois نهدر tellement نشوفها جاتها شابه نقولها واو زعما magnifique vraiment top. ملي كنتي صغيرة تبغي تلبسي وتبغي الاناقه، ربي يوفقك. bisous ام خليل. شكون ام خليل؟ قولي لي شكون. كل مرة عندها حاجه، c'est vrai et après c'est vrai et après car toi tu as un bon cœur. merci نابشم. نابشم ماشي جات عندنا الحانوت ويا نابشم ما شفتكش، c'est vraiment dommage. والله كان vraiment كنت متشوقة هكا باش نشوفك، parce que عندي هكا des clients tellement، des abonnés tellement يكومونتو لي في كاع les lives، نحفظكم ça y est، نولي تولو هكا زعما في la mémoire تاعي، ما ننساكمش. منولا خرجت عليك السمونيه وليتي poupée في وجهك. شفتو الشيرات؟ سمنت، سمنت سمنت تاع بصح هاد الخضرة، الله غالب. الصيف genre on a rien à faire، تقعدي غير تبحري، les vacances تاكلي، ناكلو برا n'importe quoi، سمنت. même انا هي راني مديرونجيا من السمونيه، زعما faut dire la vérité، راني مديرونجيا من هاد السمونيه، ما بغيتش روحي سمينه هكا، mais tellement شفت هكا عجبت روحي في وجهي، تبنبنتو كاع، مانيش باغي نقص، mais مانيش باغي نزيد اكثر من هكا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله الحبيبه. تشبه لك يا عمري بالفلتر، رحمة ربي هابني، راني دايرة راني زايدة معاها مكياج، شفتي مكياج والله متربيه. الله يبارك اختي، يسلمك ربي يخليك ma chérie. سلام يا عمري، شحال شابه وحلوه. ça va؟ je viens de rentrer au live. مرحبا، انا بشام جيتي en retard، توحشتك حبيبتي. نبغي la participation تاعك معانا، ديري لي l'ambiance. قلبك مليح، ربي يخليك. ها روحي بدلي لنا الحبيبة justement الشيرات، ça y est ما غاديش نزيد نبدل لكم دروك، c'est bon، هادي la dernière tenue عليها زدت دردشت معاكم شوية وكاع، j'ai pris du temps باش نهضروا. sinon je suis venue en vacances et je voulais tant te voir. Après, je suis pas restée beaucoup à mon appart. On est resté à la plage. Ah d'accord, فوتوا في البحر، بصحتكم. والله انا تاني j'avais vraiment hâte de te voir. والله العظيم dommage، معليش خطره الجاية ان شاء الله. la jalousie تهدر exactement، واعرة صاحب النية، obligé نعطيهم حبات شوابين. معليش كاين قادري في Alger يقلع لك الفوق ويزيد لك لتحت، كاين ماشي لا قادري، كاين قادريات. je te préfère comme ça خير من هادوك les faux cils. OK ma chérie، واه عندك عبايات la taille كبيره، كاين اللي يلبسوا taille كبيره، كاين لينا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شابه بزاف، كي نتوحم نتفرج كل يوم يا عمري، ça fait plaisir. ان شاء الله يا ربي، ربي يرزقك بالذريه الصالحة وبالذريه ان شاء الله نمشيو كاع اللي مازال ربي ما جاب لهمش. poupée ما شاء الله، on vous aime de العلمة يا عمري. merci beaucoup، je vous aime d'Oran. merci pour votre gentillesse. شيرات حشمتوني شوية على اسمي قطر الندى. ان شاء الله في يوم من الايام تلقيني قدي يا عمري، ان شاء الله يا ربي. problème c'est que انا ما نقعدش بزاف في الحانوت، كي عدتي ماشي راح تبدلي نقول لك نحبك ونروح ندير حشايه. merci beaucoup، ربي يخليك حبيبتي. يحبك الذي احببتني فيه. هيا دعاء شباب، من بعد ديري live نحكو اني رايحة. bye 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 ma chérie. شباب انا يا عمري هكا راكي تحب لي خير من فوق المترا، بيحفظك ربي يخليكم. راني عروسه 6 mois، نشوفك كل يوم، تعجبيني يا عمري. يا عمري وين تشوفيني؟ هنا في ال live يا عمري، الله يبارك. سلام، كي راكي حبيبه؟ ça va et toi؟ حمبوك اختي، خبرينا على la taille تاعك كيفاش خدمتي. اسرار الدولة. وردة من تلمسانة، ارسلت لك privé على ال filler. ما قالوليش les admins، ما قالوليش. كسموكي سموكي ميمو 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 ميمو، دوك حوست عليك ونعطيك plusieurs adresses وانت يبقى لك le choix ma chérie. منولا جيت البارح قالوا لك حنان، قالوا لي ما فتيش اليوم، بصح لا فوتي اليوم الا تقدري. منال يا درا les lentilles نقارع، justement les lentilles شداني نهضر. شو علاه ما نبغيش نهدر؟ ما بغي ماكش باغي نهدر غير على بال باش ما تقلقوش، باش نقضي صوالحي بالرزانه. قال لك بالرزانه تنباع الصوف. هذه ماهيش حاجه، كاين اللي يشرو غير منا ومنا، genre صوالح local mais انا tellement عندي ضمير و tellement عندي une conscience وخوف من ربي في الناس، نخاف الله من الناس. ما نجمش نادي غيري باش نربح انا ولا على جال دراهم، ولا ما نجمش اي n'importe quelle marque نلقاها في طريقي نشريها. نقدر نشري انا بال gros، نقدر نشري تاع la Chine، نقدر نشري، mais انايا نحوس نجيب لكم des lentilles de qualité، ماشي منا كاع هادو، ماشي منا، c'est des lentilles italiennes. عليكم الطليان لهنا déjà قال لك باللي ما نقدروش نديرو لكم la livraison l'Algérie، نديروها لكم لفرنسا ومن فرنسا يرسلوها لي. donc ها un point تاع retard. راه عندي شوية تاع الامور نسقدها ونعدلها ويكونوا disponibles ان شاء الله، وندير لكم un live كيما اليوم ونقول لكم بلي راهم disponibles. وها علاه انا ما بغيتش نوجدكم، parce que على بالي بلي تحمسوا وتقعدوا مقلقين عليهم وانت يكونوا متواجدين في الحانوت. صح. جارتك الشابة فرح ليلي يا عمري، شكون فرح؟ فروحه قولي لي، ديري لي dédicace دنيا je t'adore. ندير لك dédicace دنيا je t'adore، انا je t'adore، ولا ندير لك dédicace ل une personne سموها دنيا que tu adores؟ فهموني. راني نشوفك دروك، ربي ما كتبش نجي عندك ان شاء الله. حبيبتي مرحبا بيك الحبيبه، مرحبا بختي. ها بنيتي خبريني سي خايتي خبرت هي. قلعي الفلتر مزينتك هكا، بصح عجبتكم بلا فلتر. كل يوم نعطيكم حاجه، كل يوم نعطيكم qualité، نهار بطاطا، نهار اللحم، نهار ديك، نهار كل يوم منو نتبدل لكم مع les menus. يا بنيتي قولي ال prix، les prix شيرات كاع les prix، c'est au privé، passez au privé، ديروا لنا une capture على le modèle اللي عجبكم. غادي live خليه enregistré bien sûr، ورسلوا في الميسنجر يجاوبوكم على اي سؤال، ماشي غير les prix، اي سؤال، la taille شحال تلبس، les couleurs، et cetera et cetera. donc n'hésitez pas à nous contacter. تعجبيني، bisous، ربي يخليك ma chérie. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. donc البنات ال live تاعنا سينالوه، ما بردوش، مازال حتى الان مازالوا سينالو. بلا فيل تخلي شباب شباب، الله يحفظك، ربي يخليك، ربي يحفظك ma chérie. شان ديرو حشا تلفت لي شيرات. نعطيكم مهم الاكلة تاعي تاعوك. انا جاية شوية مريضه، انا جاية مش normal في ال côté à manger، جاية نحشق حاجة نولي ناكلها صباح شوية في الليل في المقيل، غدوه ان شاء الله الشهر الجاي من بعد c'est bon ناكلها حتى ما نزيدش ناكلها à vie. donc كل خطره راني نشوف روحي كل خطره تجيني هبلة على حاجة. كيما هاد الايامات راني ناكل salade César كل يوم كل يوم كل يوم، راني نفطر بها ونتعشى بها salade César. نحط زلافه ما تكملش تاع salade César بال poulet و gruyère و pain de mie و les œufs هكا durs mais ماشي مطيبينهم غاية. واحد la recette vraiment magnifique بال poulet وكاع poulet en même temps نطيبه بالزيت تاع ال thon و la sauce، c'est-à-dire la mayonnaise ندير فيها هذاك ال thon ونزيد مع شوية تاع زيت زيتون، شوية تاع مايونيز، شوية تاع les épices. المهم بنون ما نحكي لكمش، شهيتكم في الجنة. كش وحده توحم سمحي لي نطيبها اختي ونجيبها لها à domicile، نرسلها لك معايا ليدي لا تسكني hors ولاية. تعجبني بزاف، merci ma chérie، ربي يحفظك، الله يعطيك الخير ان شاء الله. المهم او les commentaires عاود خطره خطره يبلوكو les commentaires. منو لا سمحي لي والله انا بروحي ما كنتش باغي ساعة، ماشي problème كاع عمري، مرحبا بيك، حانوت حانوتك الحبيبة، حانوت حانوتك اختي، مرحبا. Elle est bonne la salade César, beaucoup beaucoup beaucoup, surtout شيرات quand tu mélanges ال poulet مع ال thon. هذاك هو السر. انا عطيتكم déjà سر من اسراري شيرات، راكم في الفايدة. Oui pour ma sœur Bador de Lyon et moi Dunia de Tmouchent. Alors dédicace de la part de Madame Prestige El Bador Lyon والدنيا خوتها، ربي ان شاء الله يحفظكم ويخليكم. و dédicace لكاع ناس ليون bien sûr les émigrés والعرب. تاع ليون وكاع المتغربين وكاع بنات بلادي اللي راهم هنا في بقاع الوطن. Dédicace de ma part, gros bisous à vous. راكي دايرة régime؟ Non ولا والو. راني نقول لكم بلي فيها المايونيز وفيها الدجاج وفيها ال gruyère وفيها، ماشي كاع تاع ريجيم زعما، هي زعما شوي خير من hamburger، mieux qu'un cheese زعما شوية ça va، خير من تاكلي حاجة vraiment كاع gras، que du gras. منال، جيتك الحانوت ما لقيتكش. انا من ولاية النعامه. J'adore، j'adore aussi. الخبز اللي ديريه في السلاطه كيفاه ديري له؟ Alors الخبز اللي نديرو في السلاطه، soit تشري هذاك ال pain de mie وتحمريه في الكوشة ولا في المقله في طاجين، ولا انايا de préférence de ma part كان لا pain de mie لا والو، الخبز تاعنا اللي نشرو باكيطه من عند السيدة رزقي، مدام رزقي، الخبز تاعنا اللي نشروه من عند la boulangerie، قطعي هكا des tranches، rondelles، des rondelles، قطعيهم وديري زيت زيتون مع شوية تاع ثوم مع les épices تاع السلاطه ايا، ولا الدهان. اللي ما تبغيش le goût تاع زيت زيتون دير la même chose، سنة تاع ثوم، une gousse d'ail ترابيها، ودير معاها مغرف تاع دهان دايبه، ودير معاها les épices تاع السلاطه و tu étales هذوك les pains، ايطاليهم بهذيك ال pinceau وتحطي فوق الطاجين تاعك ولا في ال plat تاع الكوشه. همبرجر غير مش ماشي خبز. راكي دافعتني على سيزار. همبرجر كاع ماشي خبز. راكي دافعتني على سيزار، ما فهمتكش. حمسيه بصح ما تحمسيش غير هكا، non، ديري له دهان وديري له les épices تاع السلاطه، une gousse d'ail râpée ولا زي انا نبغي بزيت زيتون la vérité، وحمريه، ما تكثريناش، غير شوية وحمريه، ومن بعد كينا فتية genre tu la casses هكا. ابنن ابنن الشيرات. اللي ديرها تقول لي، اللي ديرها تخلي لي commentaire ولي درتها باش نعرف. من شريتي ميلاتك عمري؟ خبريني، يعني نبيع فيها، راني نبيع فيها. وين راكي؟ راني نبيع فيها ملايتي حبيبتي. حنا عندنا un magasin نبيعو فيه القش ونبيعو فيه الملايات وكاع الصوالح والبدعيات واللي غا. مرحبا بختي وجلاليب. D'ailleurs كي نكمل ال live غادي نخليه enregistré، روحي تفرجي حبيبه وشوفي شا عندنا، ودخلي للصفحه وشوفي شا كاين، بالك كاش ما يعجبك عندنا. ما تنسيش ديري abonner. جيت بدلت لكم كاع الموضوع يا درا منونا، استعرب بك اختي. هكاك خير، خير من اللي يهضروا لي على تفاري وشفاري، نسيهم خاطر جايين ب perruque كيهيجوا عليا ب perruque. شحال ملايا؟ Alors les prix au privé البنات، ديروا لي une capture على شعجبكم ورسلوا في الميسنجر تاع الصفحه. نتشوف بوبي، الله يبارك يا عمري، merci. Le prix s'il te plaît؟ راني نقول لكم الحبيبة بلي au privé. Sinon خواتاتي، هذه اللي قالت لك مشيتي ملايتك، هذه راحة يا معليش، بالك abonnée جديدة هذا نطلع لها ال live ما تعرفناش، معليش، مرحبا بها معانا في المملكة البريستيجيه. منال، نقصتي شوية راكي خير ملي كنت سيوه. ميمو ميمو وكي شوفي انت راكي غير كيما اللي قالت لي مشيتي ملايتك، راكو خواتات ولا بنات عم. ملايتك كيف تاعي تلبس في الخرجه ولا غير عراس؟ انا نلبسها عرس ولا عرض، على تلبس normal، انا pour moi نلبسها normal. C'est pour ça قلت لك ديري les vidéos في التيك توك parce que راهم accros بزاف فيها. راكي شابه ما شاء الله وملايه top. Merci ma chérie. Après pareil que vous. جيتك تحب، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك ma chérie. المهم البنات، وصلنا للنهاية تاع ال live. شوفوا خوتكم، كاين les modèles ولا غير هادي؟ كاين les modèles، ماشي غير كي نكمل live ادخلي تفرجيه. وغدوه ان شاء الله ثاني ندير لكم un autre live، نلبس لكم اللي ما قدرتش نلبسها اليوم، parce que على بالكم بلي باش نقعد نقلع ونعاود نولي وبال talon et tout، شوية حاجة متعبه. لا لا خيتي، كنتي سمينه العام الاول؟ انا jamais سمنت لهذه الدرجه، خطرتي الاولى مني نسمن كاع هكا. تعالي نشوف. OK، جاتك تهبل. شحال توزني وطولك يعيش؟ حاب دوك نقولك طولي، دوك نقولك شحال نوزن. طولي 1.63 متر ونوزن 85 كيلوغرام. بصح franchement صوالحك top. oh là là، c'est gentil، merci beaucoup. علاه عليك ال talon؟ اقلعي جده. لا دروك كان قلعته، لا دروك كان قلعته. كيفك الشابة ma belle؟ ça va et toi الحبيبه؟ خواتاتي mes chéries، ميلاي تاع دبي هادي bien sûr. منال، قولي لنا ton parfum préféré. J'en ai beaucoup، j'en ai beaucoup، كاع préférés. كاين My Way Intense، كاين Versace Cristal Noir، كاين bon هادو فل زعما شوية زعما bon prix. عندي مانيفيستو في ال Yves Saint Laurent، عندي ثاني quoi encore؟ عندي Narciso Rodriguez noir بال rose، noir ومكتوبه بال rose. نسيتهم انا، غير نرفد وين نبش وينها فيهم la préférée. كاين Paco Rabanne Femme، هادو في ال prix زعما مليح. Sinon كي نروحو لل high level، كاين عندي في LV، صح، عندي في Dior collection privée، ولا عندي par exemple Cœur Battant، هي كاع اللي نحبها في Louis Vuitton، c'est mon parfum préféré، زعما هو اللي كي نجي خارجه هكا عشا ولا invitée ولا نبشبش منه. S'il vous plaît، faites des prix raisonnables، merci. ان شاء الله يا ربي كي يديروا معايا les prix raisonnables، والله غير نزيد نقص لك تحت الفايدة اللي كنت راح نديها. اهلا الشابة، كي راكي امينه امون؟ Je vais trop bien، et toi؟ Cristal Noir شحال دير؟ 18 هكا، 17. اني هنا ام بناتي، ام بناتي، وين كنتي؟ هذا وراكي جايه؟ وين كنتي؟ المهم الشيرات اللي لحقوا غير دروك، شو وين كنتو؟ المهم غدوه ان شاء الله نعاود ندير لخواتاتي un live نلبس لكم فيه les modèles اللي ما لبسناهمش اليوم، parce que شوية عييت. Même j'ai profité باش نهضروا هضره hors شويه، الواحد زعما يبدل الجو على الاخر. قولي لي واش راح ديري للحشا باش ندير كيف؟ Salade César شيرات، avec une bonne لوبيا بيضاء، avec un bon عدس، زعما مع هاد الحال سايبرد الحال وكاع اكلات المنزلية هذوك التقليدية جا وقتهم. المهم salade César حاضره، d'accord. ونقول لكم انا افضل اكله عندي، زعما لا تبغيني طيبيها لي تاع قلاليل وكاع، زعما شي حاجة كبيره، دنجال مقلي ب la sauce tomate و frites. هذا genre هادي la recette، زعما الا بغات رانا دايرين le menu، هادي وحدها اللي تكون كاينه. دنجال مقلي بلا مقلي وحده و la sauce وحدها وفخيت وحده، ايوا انا ندير le mélange. ابدا اكله عندي في العالم، تحطي اللحم نروح لهادوك واللحم في غرده ولا ما ناكلهاش كاع، je m'en fous. بصحتك، تستاهلي العز اختي parce que متواضعه. ربي يحفظك الحبيبه، عطيتنا فكره للحش تعيشي. عطيتكم دنجال ب la sauce، ترحموا عليا، و salade César. ان شاء الله تخوي يسلمك. C'est ma sœur. T'as raté. J'ai raté quoi؟ Qu'est-ce que j'ai raté؟ Trop belle classe. Merci. منال انتي باينة قدي 30. هذا وين وصلت؟ مرحبا. شحال ملايه privée الحبيبه؟ انا j'ai raté اختي. ما خلوكش يا عمري. Merci beaucoup pour cette dédicace. ماشي problème حبيبه، تستاهلي كل خير، تستاهلوا كل خير من عندي. خلي live مسجل. OK، vraiment toujours la numéro one. Merci beaucoup. Thank you very much. Tu dois voir le live après. C'est توحشتك الخير حبوبتي، ما خليكش تروحي شي حبيبتي، dommage. منال حكينا مين كنتي تبيعي؟ منال حكينا مين كنتي تبيعي كاطو؟ انا ما كنتش نبيع gâteau ma chérie، كنت coiffeuse حلاقه. Alors البنات خواتاتي، ما كنتش باغيني نروح ياك، ما كنتش مخليني نروح، طيحوا لي ال live هكا من 2000 ل 400 وراكم باغيني ما نروحش. وين فاتحة؟ كي نجي لوهران نجي. Alors فاتحين في وهران العقيد en face Palais d'Or، c'est-à-dire غادي ولو انت راكي hors ولاية ما تسكنيش في وهران، ولا كي تجي لوهران تجي directement le rond-point تاع Méridien ولا تاع Palais d'Or. Méridien تقدمي غير نيشان تلقيني، ولا Palais d'Or تشوفي في ال rond-point تلقيني. سهلة مهله، درت لكم une adresse اسهل ما يكون. هذا وين جيت، مرحبا باللي جات وجابت. بصح البنات دروك je dois quitter، دروك الشيرات لازمني نروح، عييت تعبت، راني مقبلتي انا واقفة et tout. منال واش السر زدتي في وجهك؟ ربي يخليك، والله ما حاجة الشيرات، سمنت كاع بالك remarquيتو، ماشي سمنت غير من وجهي ولا corps، قعدت غير انا نتفخت كاع complet. حبيبه هادي لنا live في الدار، حكي لنا كاش مشاريع ناجحين في الدار. ديري القلب يا عمري، ولا غندير لكم زين الغالي الحبيبة رحاب. سلام من دبي، سلام من وهران. Alors شيرات راني هادي الساعة ولا ملي نقول لكم je dois quitter وغادي نروح. المهم خواتاتي ربي يخليكم ليا ان شاء الله. Merci beaucoup كاع اللي دعمتوني وكاع اللي partagت لي وكاع اللي قالت لي كلمة حلوة وكاع الانسانة اللي دعمتني ولو بكلمه طيبة، ولو دارت لي j'aime، ولو elle a partagé. نقول لك merci beaucoup بزاف، وربي يجازيكم ولا يعطيكم ان شاء الله على حساب النية والقلب الصافي. Sinon le live غادي يكون enregistré خواتاتي، اللي ما تفرجتش دروك تعاوده. كانت معكم مدام بريستيج خوتكم، مرحبا بكم عندنا في الحانوت ومرحبا بكم عندنا في الصفحة. اللي بغات تواصل معنا تروح الميسنجر، مرحبا بكم كاملين ونجاوبكم كاع خواتاتنا. Sinon خليت لكم الخير، نتلاقاو غدا ان شاء الله في live واحد اخر تاع ميلاي toujours باش نوري لكم la suite اللي ما وريتها لكمش، واللي بغات ت réserver capture وتروح ترسلها les admins في الصفحة. Gros bisous, gros bisous, gros bisous à vous. ربي يخليكم، bonne nuit، à demain.